المشروع ان شاء الله ديال لي برودوي ديال لا فابريكاسيون ولا انستالاسيون ديال هادشي ديال الانسندي. عندنا نفس الشركه في اسبانيا عندها واحد الخبره ديال 30 سنه، وان شاء الله غنعملوا نفس الشركه هنا في واحد الانفيرسيون ان شاء الله تبغي نديرو ديال 200 الف يورو الى 300 الف يورو، ونخدموا الى 30 الى 40 انسان. ان شاء الله نقدروا نكملوا هذا بين عام ونص. شكرا. Salam alaikum. Tout d'abord, je tiens à remercier le ministère de l'Intérieur et tous les gens qui ont participé à la réussite de cet événement. Au nom de notre société Sécurité, qui est installée à Meknès, son activité principale c'est le nettoyage industriel et la manutention par chariot élévateur. J'ai le plaisir de vous annoncer notre projet qui consiste à s'installer dans la zone sud, plus précisément à Lyon, dans l'objectif de la vulgarisation du nettoyage industriel dans la région sud et de répondre aux besoins de cette région. Le montant d'investissement est de 200 millions de dirhams. À l'issue de ce projet, il y aura 100 emplois qui seront recrutés localement et les formations seront assurées par notre société Sécurité et à l'aide de l'OFPPT. Le chiffre d'affaires est mesuré à 20 millions de dirhams et la durée de réalisation du projet est mesurée à 10 mois. À l'issue de ce projet, nous envisagerons d'acquérir des matériaux tels que les balayeuses aspirateurs et les camions d'aspiration afin de répondre, et ceci selon les besoins de cette zone, et afin de répondre à ces besoins. Et ces matériels seront acquis via nos clients, nos fournisseurs à l'étranger. Et voilà. الشركة عندها وكيل عام في مدينة العيون، والمشروع تيهم إحداث وكيلين آخرين في مدينة السمراء ومدينة الداخل. الأهمية ديال المشروع يعني فوق مبلغ الاستثمار أو مناصب الشغل المباشرة، هي في مواكبة هذه الديناميكية ديال الاقتصاد ديال الاتحاد المشغلين في المنطقة الجنوبية، تقرب مواكبة جميع الاستثمارات، لأن كما تعرفوا جميع الاستثمارات في الناحية الصناعية أو التجارية أو البحرية محتاجة التأمين، وحنا تنأملوا نرافقوا يعني الزبناء ديالنا باش نطوروا لهم نقربوا منهم هذا الميدان التأمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد وزير الداخلية، السيد وزير المنتدب وزير الداخلية، السادة ولاة وعمال صاحب الجلالة الأقاليم الجنوبية، السيدة رئيسة الاتحاد العام لمقاولة المغرب، السادة النواب المحترمين، السادة المنتخبين المحترمين، والسادة والسيدات أرباب العمل، سيداتي وسادتي. قبل التطرق إلى الأهداف المتوخاة من اتفاقيات التي سيتم التوقيع عليها، أود في البداية أن أذكر بالعناية السامية التي يوليها صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله وإيده للتكوين المهني، حيث لولا هذه العناية السامية والتوجيهات الرشيدة لما وصل مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل إلى ما وصل إليه، سواء على الصعيد الوطني أو الجهوي، وخاصة بأقاليمنا الجنوبية العزيزة، حيث أصبحت التجربة المغربية يقتدى بها على الصعيد الإفريقي والدولي. أما فيما يخص الأهداف المتوخاة من هذه الاتفاقيات فهي كالتالي: تزكية 10,000 شاب وشابة حسب تزكية مايكروسوفت، وذلك على الشكل الآتي: 5,000 متدرب يتابعون تكوينهم
لمؤسسات مكتب التكوين المهني، والذي عددهم 14 مؤسسة على الصعيد الأقاليم الجنوبية، والتي توفر ما يناهز 16,000 مقعد بيداغوجي. كما سنشرع إن شاء الله في إنجاز 3 مشاريع مهمة بكل من العيون، فهي مؤسسة ستمكن في تكوين عدة اختصاصات، وبالداخل مؤسسة قطاعية في السياحة والفندقة والمطعمة، وبطرفايا وهي مختصة كذلك مؤسسة قطاعية وتخص التكوين في الطاقات الجديدة، وهذه المؤسسات ستوفر 3000 مقعد بيداغوجي. والجدير بالذكر كذلك أن الشروع في إنجاز هذه المؤسسات سيتم إن شاء الله ابتداء من ماي ويونيو المقبلين. كما سنقوم إن شاء الله بإنجاز الإدارة الجهوية لمكتب التكوين المهني بالعيون، والغلاف المالي الذي حدد لإنجاز هذه المشاريع الأربعة يفوق 140 مليون درهم. أما فيما يخص تمويل المشاريع المبرمجة في إطار اتفاقيات، فسيقوم مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل بتمويل 15 مليون درهم، ومؤسسة بكرة التابعة لمكتب الشريف والفوسفات 3 مليون درهم، و6 مليون درهم في إطار عقود خاصة، أي ما يناهز 424 مليون درهم. وذلك مما سيمكننا بالقيام بالتكوين المستمر للعاملين بالمقاولات التي حتى تتمكن من رفع من مردودياتها، وكذلك تكوين 10,000 عنصر بشري لمواكبة المقاولات التي ستشرع في الاستثمار بالأقاليم الجنوبية. وسنعمل مع كل من السادة حرمة الله ومحمد سالم على الصعيد المحلي، والسيدة رئيسة الاتحاد العام لمقاولة المغرب على القيام بالتتبع سواء على الصعيد المحلي أو الصعيد المركزي. وسنعمل جاهدين إن شاء الله لتحقيق الأهداف التي تم تحديدها لإنجاز هذا المشروع المهيكل، حتى نكون عند رضا حسن صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله وإياه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madame la Présidente, c'est un honneur pour moi en tant que Marocain d'être ici dans les provinces du Sud, et c'est un honneur pour Microsoft, une société américaine qui a ouvert ses bureaux, premier en Afrique au Maroc, et ça fait 21 ans qu'on est au Maroc, et c'est la première fois qu'on vient ici, et notre rôle, c'est qu'il n'y ait pas de fracture numérique entre le nord et le sud du Maroc. Notre présence va être à travers l'OFPPT, ces 14 centres de formation agréés Microsoft qui vont former les 10 000 personnes qui vont pouvoir accompagner tous ces projets que vous avez déroulés. Ce matin, j'étais avec M. le Président de Tijari Wafa Bank qui m'a dit enfin, on va avoir les mêmes compétences, que ce soit au nord du Maroc ou au sud du Maroc. La fracture numérique, c'est ce qui cause, ou c'est grâce à quand on dépasse cette fracture numérique, d'accompagner le développement de tous les secteurs, que ce soit services ou BTP ou tous les secteurs. Donc c'est un honneur pour nous d'être ici parmi vous, et j'espère, Inch'Allah, qu'on créera aussi un écosystème de partenaires Microsoft dans les provinces du Sud. حضرات السادة الولاة وعمال صاحب الجلالة، حضرات السيدات والسادة المنتخبون ومنتخبات جهات الجنوب للبنات، السادة المستثمرون والسيدات المستثمرات، ممثلي وسائل الإعلام. الحقيقة لم أحضر كلمة لأني كنت أظن أن دوري سيقتصر على التوقيع، لكن باسم رئيس مؤسسة فوسبوكرا وباسم كل العاملين في المؤسسة نتقدم بتثمين هذه المبادرة القيمة التي صاغرت عليها فيدرالية مقاولة المغرب، اتحاد مقاولة المغرب برئاسة السيدة مريم بن صالح،
نثمن عاليا هذا المجهود الجبار الذي قامت به الفدرالية قصد تنزيل مشاريع للمنطقة ستساهم لا محالة في تنميتها وتطويرها وتنزيل نموذج التنمية الذي أشاد به صاحب جلالة الملك محمد السادس نصر الله وأيده. لابد بالإشارة فقط بعجالة إلى ما هي مؤسسة فوسبوكرا وبماذا تقوم، فقط قصد التوضيح لأننا لأول مرة سنقدم مشروعا يعني هذه المؤسسة. مؤسسة فوسبوكرا أحدثت حديثا بدعم من المكتب الشريف للفوسفات لتكون ركيزة لشركة فوسبوكرا الموجودة محليا والتي تشتغل على الجانب استغلال الفوسفات لكي تكون مؤسسة داعمة للتنمية الاجتماعية المحلية والتنمية الاقتصادية والبيئية والثقافية بالجهات الجنوبية الثلاث. لدينا مجموعة من البرامج سيتم لا محالة تقديمها في وقت لاحق في إطار برامج المؤسسة التي لا تزال حديثة. جئنا اليوم لتوقيع اتفاقيتي شراكة، اتفاقية الشراكة الأولى مع مايكروسوفت و-OFPPT وكذلك BASIGEM التي تهدف إلى تكوين 5000 شاب من الأقاليم الجنوبية حول تقنيات المعلومات. ولدينا شراكة أخرى مع إنجاز المغرب والتي تخص تكوين مجموعة من التلاميذ وسيقدمها هو بشكل مفصل. الشراكة تهدف إلى تكوين مجموعة من الطلبة حول التفكير المقاولاتي في إطار الثانويات والإعداديات المتواجدة بالأقاليم الجنوبية، وسيتم الإعلان عن رقم الذي يعتبر رقما كبيرا من أجل تفعيل هذه الدينامية. وإنجاز المغرب هي منظمة دولية تشتغل في هذا الإطار. وشكرا للجميع، شكرا للسجون، شكرا للأمانة.